حتى واش انا مسخوط نفيق مع 5 الصباح. الناس كاملين كيفيقوا الوقت اللي بغاو وكيعيشوا بخير. الا كنتي باغي تعيش بحال الناس كاملين ممكن دير هادشي، ولكن الا بغيتي تعيش بطريقة مختلفة وتكون متميز على الاغلبية ديال الناس، فهنا خاصك دير الحوايج اللي ما غيديروهمش الاغلبية ديال الناس. وواحدة من هاد الحوايج هي الفياق مع 5 الصباح. الفياق مع 5 الصباح كيعاونك يكون عندك واحد ال système اللي هو واحد الحاجة اللي كتبقى مقاده وما كتبقاش تتبدل كل نهار، كيكونوا الحوايج اللي غدير في نهارك مقادين. النقطة الثانية هي غياب الملهيات اللي كيكونوا وسط النهار. يقدروا بزاف الناس يصيفطوا لك message، يقدروا يديروا لك like، وبالتالي غتدخل الانستغرام ولا فيسبوك، وراكم عارفين الا مشيتي دخلتي راه ما غتخرج حتى غدوز على الاقل واحد نص ساعة. وهذا الشيء كيطرى مع كل like، كل commentaire وكل message. وحتى التركيز والانتاجية نسبتهم كتكون طالعه، لان نسبه الدوبامين والسيروتونين كتكون عالية، وبالتالي تقدر تخطط لل business ديالك اللي غتبدا، تقدر تلقى حلول المشاكل اللي عندك في ال business ولا في حياتك بصفة عامة. ودابا شنو بالك؟ فيق مع 5 الصباح plan ولا ماشي plan؟